ترى حديقة الحيوان؟ تفضل. حسنا، سأقرأ لكم. هذه الأحرف الهجائية: ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي شين سين صاد ضاد طاء ظاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء. ماذا تعني؟ تشير لأسماء العلم أو لأسماء الحيوانات أو أسماء الأشخاص، مثل الأسد. أقلب الصفحة. أو الببغاء أو التمساح. أبي، هل تزور حديقة الحيوان؟ فكرة جميلة، هيا نذهب. أنا صاحب حديقة الحيوان. مرحبا، هل لا أدخل؟ يجب أن تدفع عملة نقدية. نحن 3 أشخاص، أي يجب عليك أن تدفع 3 عملات. أهذه تكفي؟ أجل، أدخلها في فتحة العملات. يمكننا الدخول يا عم؟ أجل، تستطيعون الدخول. تفضلوا. شكرا لك يا عم. ألعاب، حيوانات المزرعة. هيا بنا. الألعاب مجانية هنا. حتى هذه اللعبة؟ أجل، وأنا أريد هذا النظنظ. حسنا، لا بأس، هيا بنا. انظروا يا أصدقائي، سأفوز في هذه اللعبة. انتظرني يا أبي، انظروا. هيا بنا يا رورا. قادمة. عملات، عملات يا أصدقاء. أبي، سويت النظنظ وآتي. أنت هنا مع باقي الحيوانات. هيا بنا. أو الألعاب. دموع غريبة. هيا بنا. أحضرت معي دفتر الأحرف الهجائية للحيوانات، لأنه يحتوي على الحيوانات. انظروا. وفي حديقة الحيوانات الكثير من الحيوانات، فنتعلم أي حرف تتكون. لنبدأ. أختي، هذه فصيلة الحيوانات، أي فصيلة الياء. ماذا قال أبي؟ ترتيب الأحرف: بعد الطاء يأتي الظاء. ظبي. في حرف الهاء لدى هذا الدفتر هدهد وليس هر، لكن كلاهما يبدأ بحرف الهاء. هذا جميل. أختي، وهنا حرف الذال. ذئب، مثل هذا الذئب. انتظر قليلا. دال، هنا دال. ذئب، أيضا ذئب هنا. انظروا. أجل يا أصدقاء، إنه يتكلم مثلنا من شاهد الحيوانات الأخرى. دال. عفوا، كيف نقرب؟ كلب، كلاب. هذا جرو الكلب، وهناك كلاب أخرى. سأخرجه في الدفتر أنا، هذه المرة أنا. هنا كلب. انظري أختي، كلاب جميلة. لطيف. كاف كاف كلب. هيا بنا ننتقل للآخر. يجب أن ننزل من هذا الطريق. هيا بنا. أوج. انظر يا أبي، هذا كلب. هذا كهف فيه دب، وهذه بطة، هذه صيصان. هذا منظر جميل. عقل فراشات. حيوانات المزرعة: خاء خروف دال ديك ألف أرنب باء بقرة
شاة. دال. عفوا كاف كلب. دال دب. أما صاء صيصان. باء بطة. باء بيضة. منظر جميل. أرجو أنكم استمتعتم في حديقة الحيوان مثلي، إنها جميلة. اعذروني، سآخذ جولة على الكلب. ينطلق. حسنا، لا تنسوا الاشتراك في قناتي لأني تأذيت. وداعا. كلب سيء. كلب سيء.